شو اسمك انت؟ رامي سويهي. رامي سويهلي، اي. كنت موقوف في قضية تجروين اللي صار. وقف عام و15 يوم، عام غير 15 يوم. عام غير 15 يوم. نقرا باك. توقفت، اي. نقرا باك. من الحياة كما كان يحكي السيد يلم، حاجتهم 300 اعطيه يلم 300، حاجتهم ب 100 اعطيه يلم 100. معناها تقرا و niveau نقرا باك. باك وخسرت الباك. علاش هزوك نهار؟ هزيتها باربع قضايا الكل كما الناس الكل، ومن بعد سيم التحقيق. هزوك من الشارع ولا من الدار؟ من الدار. من الدار. من الدار. شنو هي التهمة؟ التهمة عصيان مدني، ضرام نار في منطقة، ضرام نار في نيقلة، سرقة هياجين، أربع قضايا عديت بها بين نهار وليل. حطمت في الباك، خسرت الباك، خسرت كل شيء. عندي أمي مريضة وراخة مسكينة باش تخرج لبرا تعمل عملية، طفتها ما عادش خير وتلهت بنا احنا، رجلها معاقة مسكينة في حال. حطموا، ما نحكيش ليك، حطموا الناس الكل حطموها. تو ايش تعمل؟ وقت تخرج اسمك؟ رامي سويد، رامي سويد. تلميذ يعني سد وقت. تلميذ ومازال فما، مازال فما شكون. وبعد يحكيوا. مازال الباك فما شكون. نتاعو. مازال فما شكون يقرا التلميذ، مازال فما شكون يقرا معنا التلميذ في الحبس، لين مازال فما.